الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم زدنا علما وهدى وتقى. أما بعد، أحييكم أيها الإخوة في هذا اللقاء، وأسأل الله تعالى أن يوفقنا وإياكم للعلم النافع والعمل الصالح، كما أسأله جل ذكره أن ينزل رحمته على عباده المؤمنين ويكشف ما نزل بهم من بلاء وجائحة في هذا الوباء المسمى بكورونا. وأسأله سبحانه أن يلطف بعباده وأن يزيل عنهم ما نزل من بلاء ووباء ومرض يا أرحم الراحمين. وعنوان هذا اللقاء هو منهج القرآن الكريم في إصلاح الفرد والمجتمع. أعظم منهج لسعادة البشرية ما جاء في القرآن الكريم في كل مناحي الحياة. قال تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال سبحانه: ما فرطنا في الكتاب من شيء. فالله تعالى حينما خلق الخلق لم يتركهم سدى، بل أكرمهم بإرسال الرسل وإنزال الكتب. الرسل مبشرين ومنذرين، يدعونهم إلى الهدى ويحذرونهم من الضلالة، حتى ختم الله تعالى بهم سيد البشر وأفضل الخلق نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال تعالى: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. فهو جاء بمنهج عظيم لإصلاح الفرد والمجتمع، جاء بإصلاح عام خالد للحياة إلى أن تقوم الساعة. فمن تبعه فاز ونجا، ومن ضل عنه خاب وخوى. والله تعالى خلق الخلق لحكمة عظيمة، وهي عبادته وإخلاص الدين له. قال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وبين أنه لم يخلقهم عبثا. قال سبحانه وتعالى: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. بل كل هذا الكون، السماء والأرض، خلقه الله تعالى لحكمة عظيمة. قال جل ذكره: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. وقال تعالى: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. وقال في سورة صاد: وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا. فالله تعالى خلق جميع الخلق لحكمة وغاية عظيمة، فهو الذي خلق هذا العالم السفلي والعالم العلوي، وهدى عباده إلى ما فيه صلاحهم، ولم يترك الإنسان لنفسه في هذه الحياة، وإنما أرشده الله تعالى إلى ما ينفعه ويرفعه. قال تعالى: أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. إذن محال أن يخلق الله شيئا في هذا الكون باطل كما ظن الكفار، بل خلق السماوات والأرض وما بينهما بالحق، وخلق هذا الإنسان وكرمه أيما تكريم. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ومع هذا الخلق والتكريم سخر الله تعالى لهذا الإنسان ما في السماوات وما في الأرض، ليقر بالحق ويتبع الحق ويدعو إلى الحق ويعبد ربه ويشكره ويثني عليه ويخلص له الدين كله. قال سبحانه وتعالى: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أتأمل في آية
تستوقف كل مسلم، آيات تستوقف كل مسلم في سورة إبراهيم عن عطاء الله وفضله وكرمه في قوله سبحانه: الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. فما أعظم عطاء الله جل وعلا على عباده وما أبعدهم عن شكره. فالمسلم يشكر الله جل وعلا، ومن شكره أن بلغه هذا الشهر الكريم فصام مع الصائمين وقام وتلا كتاب الله. إذن الحديث هنا سيكون محدد في عناصر، هذه مقدمة يسيرة في عناصر محددة. أول هذه العناصر التي تحقق للفرد وللمجتمع الصلاح في هذه الدنيا والصلاح في الآخرة. أولها هو صحة الاعتقاد، صحة الاعتقاد وإخلاص العبادة لله جل وعلا، وهي طاعته غاية الطاعة ومحبته غاية المحبة والخضوع له غاية الخضوع جل وعلا. والقرآن كله يبين ذلك، وهو قائم على هذا الأصل العظيم وهو أصل صحة الاعتقاد والتوحيد. بل الأنبياء والرسل عليهم السلام أرسلوا إلى تحقيق هذا الأصل العظيم وهو توحيد الله تعالى وإخلاص العبادة له. قال جل ذكره: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. وإذا حقق المسلم هذا الأصل العظيم وحفظه صار عند الله جل وعلا مكرما ومرفوع الدرجة عند الله جل وعلا، وصار من أولياء الله يحبه الله تعالى ويهديه ويدافع عنه وينصره ويمده بالخير ويحفظه من الشرور والآثام ويجعله مطمئن القلب راضيا بما قسم الله له. قال الله تعالى: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إذن التوحيد هو أول صلاح للبشرية إذا حققوا التوحيد. وأما الشرك فإنه سبب لفساد الحياة وفساد البشر. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى كما في بدائع الفوائد، قال: ومن تدبر أحوال العالم وجد كل صلاح في الأرض فسببه توحيد الله وعبادته وطاعة رسوله، وكل شر في العالم وفتنة وبلاء وقحط وتسليط عدو وغير ذلك فسببه مخالفة رسوله والدعوة إلى غير الله ورسوله، والشرك والدعوة إلى غير الله وإقامة معبود غيره ومطاع متبع غير رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. هذا هو أعظم الفساد في الأرض. قال: ولا صلاح لها ولا لأهلها إلا بأن يكون الله وحده هو المعبود والدعوة له لا لغيره والطاعة والاتباع لرسوله ليس إلا. فإن الله تعالى أصلح الأرض برسوله ودينه وأمر بتوحيده ونهى عن إفسادها بالشرك وبمخالفة رسوله. ومن ذلك أيضا اتباع الهوى والوقوع في الشرك والوقوع في المعاصي والوقوع في البدع. الوقوع في المعاصي والبدع هذه تضعف جانب التوحيد. هذا أصل عظيم يجب على المسلم أن يعطيه العناية التامة، لأن صلاح العقيدة وصحة التوحيد عليها مدار الأعمال، بل عليها قبول الأعمال، لأن الله تعالى قد قال مذكرا الأنبياء: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. ونقرأ الفاتحة أن الله تعالى أمرنا بعبادته والإخلاص له: إياك نعبد وإياك نستعين. هذه إشارة إلى هذا الأمر المهم وهو العنصر الأول. أما العنصر الثاني مما يصلح الفرد والمجتمع وهو القيام بأداء الفرائض، وهي الصلاة والزكاة والصوم والحج، وقبل ذلك التوحيد كما جاء في حديث ابن عمر: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام.
إذن هذه العبادات العظيمة الأركان الأربعة هي ثمرة صحة الاعتقاد. ولو صلى الإنسان وصام وزكى وحج وهو لم يعبد الله حق عبادته بل أشرك معه لا تقبل منه هذه العبادة. إذن أداء الفرائض، ولذا فإن هذه الفرائض التي افترضها الله تعالى على عباده من أعظمها الصلاة. لذلك أيها الصائم عليك بالاهتمام بالصلاة المفروضة وأن تصليها في وقتها، ولا يكون صيامك مبعدا لك عن الصلاة بكثرة النوم ونحو ذلك، لأنه ربما بعض الناس ينام بعد الفجر ولا يستيقظ إلا قبيل المغرب ويترك صلاة الظهر وصلاة العصر. هل هذا يجوز؟ هذا محرم، ما يجوز. الصلاة أعظم من الصيام وكلها حقوق لله جل وعلا، لكن الصيام يدعو إلى الصلاة، الصيام عبادة يدعو إلى الطاعة والمحافظة على الصلوات. كذلك بقية الأركان هي ثمرة هذه العبادة، فمن حافظ عليها وأداها كما أراد الله جل وعلا ولم يحدث فيها شيئا من البدع فإنما قد وافق الشرع وصلح في نفسه وصلح في مجتمعه. لأن الصلاح يبدأ من الفرد، من الأسرة، من الفرد، والفرد يعيش في الأسرة ثم يتكون منه المجتمع ويصلح بأداء هذه الفرائض. ولذلك الصلاة فيها تزكية للنفس ونهي لها عن الباطل. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الزكاة فيها تزكية أيضا للنفس، خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. الصيام فيه تقوى للنفس، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. كذلك الحج يطهر الإنسان من الذنوب ويجعله عبدا صالحا لله. العنصر الثالث وهو الاعتصام بحبل الله، وهذا مما يصلح الفرد والمجتمع، والله تعالى قد أمر بذلك فقال: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. كلمة جميعا لها دلالة يا إخوان، لأنها حال من الضمير، حال من الضمير في قوله تعالى: واعتصموا، حال، بمعنى أنه لا يبقى أحد منكم أيها المسلمون إلا وقد اعتصم بحبل الله ولم يتفرق في دين الله. الاعتصام ما معناه؟ الاعتصام هو الاستمساك، هو العصمة من الباطل، العصمة من الشرك، من الكفر، من البدع، الاستمساك بهذا الدين. وحبل الله فسر بتفسيرات، فسر بأنه القرآن، وبأنه السنة، وبأنه الصراط المستقيم، وبأنه جماعة المسلمين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. فتأمل رعاك الله أن الله تعالى أمر ثم نهى، قال: واعتصموا بحبل الله جميعا، هذا أمر، ثم نهى قال: ولا تفرقوا، أي لا تتفرقوا بعد أن من الله تعالى عليكم بالاعتصام بهذا الدين. ولهذا جاء الحث للنبي عليه الصلاة والسلام والتذكير به، قال تعالى: فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. فتمسك أيها المسلم بهذا الدين واثبت عليه، فإنه شريعة الأنبياء الذي هو التوحيد وإخلاص الدين. قال سبحانه وتعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. أمر ثم نهى. ما أعظم كلام الله جل وعلا، وأنه يلج إلى القلوب ويصلحها. هذا عنصر لا أطيل فيه لأنه واضح وبين، لكنه مما يصلح الفرد ويصلح المجتمع. الثالث وهو الالتزام بما شرعه الله تعالى من الحلال والحرام، فيلتزم الإنسان بالنهي وينتهي، ويلتزم بالأمر ويأتمر به ويفعله. ولا يجوز للإنسان أن يشرع لنفسه من الحلال والحرام كما يريد، لا. قال الله تعالى منكرا على المشركين: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. لم يأذن الله تعالى به. وقال تعالى في آية أخرى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فالتحليل والتحريم حق لله جل وعلا، وهو الذي يبلغ به رسوله، لأنه قول على الله بلا علم. وقد قال سبحانه في أصول المحرمات في آية الأعراف قال: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق
وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. فالإنسان يقف على ما حرمه الله تعالى وينتهي عنه، ويقف عند أمر الله تعالى ويفعله. هذا مما يصلح الفرد ويصلح المجتمع في هذا. العنصر الخامس وهو التحلي بالأخلاق الفاضلة والبعد عن الأخلاق الرذيلة. وهذه الأمور إلى العنصر الخامس هي ثمرة العقيدة، ثمرة التوحيد. والأخلاق الإسلامية حث عليها ديننا، وفي القرآن الكريم حث موسع إلى التقيد بالأخلاق في عمومها، لأن القرآن كتاب عام ليس فيه تفصيلات دقيقة، إنما التفصيل هو في السنة النبوية التي هي البيان لهذا القرآن الكريم. التحلي بالأخلاق الفاضلة هو ثمرة العقيدة، وثمرة أداء الفرائض، وثمرة الاعتصام بحبل الله الذي أمر به. التحلي بالأخلاق الفاضلة أمر ينبغي للمسلم أن يتحلى به مع من يحب ومع من لا يحب. ولهذا فإن الأخلاق الإسلامية يا أيها الإخوة ليست من مواد الترف أو أننا نستغني عنها يوما ونأخذها يوما، لا، وهي من أمهات الأخلاق الفاضلة، أمهات الأخلاق ما يمكن أن يطرأ عليها نسخ أو تغيير. فالصدق لا يتحول كذبا، والخيانة والأمانة لا تتحول خيانة، وهكذا. والوفاء بالعهد لا يتحول غدرا، هذه ثابتة. لذلك فإن من الإشارات الدقيقة في القرآن الكريم في إصلاح الفرد والمجتمع بهذه الأخلاق أنها مرتبطة بالإيمان بالله، وكل حث على خلق جاء به القرآن ربطه بالإيمان. وأذكر لكم بعض الشواهد. الصدق بدأه بالإيمان، قال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. الصبر يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا. الوفاء بالعهد يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. انطلاق من الإيمان، كلها من الإيمان. فالأخلاق الإسلامية مرتبطة ومنطلقة ومتعلقة بالإيمان بالله. ومن زاد عليك في الدين، من زاد عليك في الخلق زاد عليك في الدين، كما يقول ابن القيم: من زاد عليك في الخلق زاد عليك في الدين، لأن الأخلاق من الدين. والله تعالى أثنى على نبيه ومدحه بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. يقول ابن عباس: أي على دين عظيم. فالأخلاق هي دين لأنها منطلقة من الإيمان. ولذلك جمع الله تعالى آية عظيمة تسمى بآية البر، فيها العقيدة وفيها بعض العبادات وفيها الأخلاق، في سورة البقرة. وأنا أحيلكم إلى تفسيرها من كتاب الشيخ عبد الرحمن السعدي. يقول الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ختمها بالتقوى، كما ختم آيات الصيام بالتقوى. التقوى هي روح الإيمان، التقوى هي روح الصيام، التقوى هي أس الأخلاق. إذا من تحلى بالأخلاق فردا كان أو مجتمعا صلح حاله، فلا ظلم ولا بغي ولا كذب ولا غش ولا تدليس ولا اعتداء. هذا هو دين الله أيها الإخوة. السادس وهو الأخير مما يصلح الفرد والمجتمع: الاجتماع على الدين ولزوم جماعة المسلمين وإمامهم. الاجتماع على الدين ولزوم جماعة المسلمين وإمامهم. وقد تقدم لك في الآية في سورة آل عمران: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. الاعتصام يكون على الدين، الاجتماع يكون على الدين. وقال تعالى: أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. فهذا الدين الذي شرعه الله تعالى على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم وجعله خاتمة الشرائع أمر بالاجتماع عليه.
ولزومه، لأن فيه النجاة، ولأن فيه الهداية، ولأن فيه الحفظ من كل الشرور والآثام. ومن اجتمع على هذا الدين فإن الله تعالى يحفظه ويؤيده وينصره، وأيضا يحافظ على لزوم جماعة المسلمين الذين هم على الكتاب والسنة. ولهذا جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله يرضى لكم ثلاثا، كما في صحيح مسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثا ويكره لكم ثلاثا، يرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم كما عند الترمذي وأحمد: ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم: إخلاص العمل لله، هذا هو التوحيد، ومناصحة ولاة الأمور، ولزوم جماعة المسلمين، هذا وجه الشاهد، ولزوم جماعة المسلمين، فإن دعوتهم تحيط من ورائهم، بمعنى أن المسلمين المجتمعين على إمام واحد وعلى اتباع صحيح فإن الله تعالى يحفظهم من شر أعدائهم. إذن أيها الإخوة، هذه 6 عناصر تعين المسلم على صلاح نفسه وصلاح مجتمعه، ومن فعلها وطبقها فإنه في فوز وفلاح. ونحن لا زلنا مقصرين ومفرطين، ونسأل الله تعالى أن يمن علينا بالعفو والغفران، وأن يهدينا سواء السبيل. ولذلك الله تعالى ذكر في سورة النساء آية عظيمة بين فيها أن من التزم بالأمر والتزم بالنهي ماذا يحصل له؟ الهداية والخير الكثير. قال سبحانه: ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما. ارجعوا إلى تفسير ابن كثير أو البغوي أو إلى تفسير السعدي لقراءة مثل هذه الآية لتعرفوا فضل الله تعالى على عباده إذا هم قاموا واستقاموا على دينه. هذا ما تيسر ذكره وإراده في هذه الحلقة، وأسأل الله تعالى أن يمن علينا جميعا بالهداية والتوفيق، وأن يجعلنا من أهل توحيده وطاعته، وأن يهدينا سواء السبيل، ويوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يجعلنا هداة مهتدين، واقفين عند حدودنا لا معتدين، متبعين لسنة نبينا لا مبتدعين، وأن يزيل ما نزل بالمسلمين من بلاء ووباء ومرض. اللهم أنزل رحمتك يا رب العالمين على عبادك المؤمنين. اللهم اشف مرضى المسلمين، وأزل ما نزل بهم من وباء، وردهم إلى بيوتك يعبدونك ويقيمون شعائر دينك يا حي يا قيوم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.